نتعداو توا l'activité 5 اللي هي تقول saisir n avec n entre 5 et 20 remplir un tableau T par n entier distinct. voilà n entier distinct معناها التابلو ما فيه حتى فالور تتعاود. يعني اذا كان عندنا تابلو كيما هكا 5 مثلا في الكاز الاولى 16 9 5 14 هذا سي با ان تابلو كي رومبلي بار دي éléments distincts لأنه 5 توجدت في الكاز نيميرو 1 وتوجدت في الكاز نيميرو 4. دونك غلط رومبليساج هذا غلط خاطر وقت اللي يقول لك ان اونتي ديستان يعني ما ثم حتى فالور تتعاود مرتين يلزم لي زيليمون الكل سون ديستان. باهي نتوكلوا على الله. دونك بالنسبه لنا احنا كيف باش نقولوا اللي التابلو فيه دي زيليمون ديستان. تخيلوا مثلا اللي عندكم ان تابلو تي فيه كاز الاولى والثانيه والثالثه والرابعه واني توا مطالب اني نعبي الكاز الخامس. مثلا الاولى فيها 16 هذا 9 هذا موان 2 هذا 14 اني توا باش نعبي الكاز الخامس هنا باغ اون فالور. هالفالور باش تتصب هنا est-ce qu'elle doit exister dans cette partie? bien sûr la réponse est non. ما يلزمهاش تكون موجوده في البارتي هذه. ما تنجم تصب فالور هنا الا ما تكون ماهيش موجوده في البارتي هذه الكل. كيف باش نعبروا هكا على كيفاش نقولوها الحكايه هذه وقت نبدا نعبي في لي كاز نتاعي. دونك يلزم نقول اللي ليليمون هذا il n'existe pas par là. معناها توا هنا وقت اللي نقولوا حاجه n'existe pas en fait on peut utiliser une fonction. نعملوا une fonction pardon algorithme de la fonction هات نسميوها existe. ben définition de la fonction d'ffn existe. نعمل في فونكسيون واش شنو اللي خلاني نخمم في فونكسيون جمله وحنا كي نقولوا فونكسيون لازمنا نحكيو على زوز حوايج. هالفونكسيون على شكون باش تخدم وشنو النتيجه نتاعها. انت باش تصب اونتي هنا تنجم تلقاه موجود هنا تنجم تلقاه مش موجود. شنو موجود مش موجود سي لو تيب بوليان. دونك اون فيت الفونكسيون هذه باش تعطينا فري اذا كان ليليمون اللي انت ناوي تصبو هنا موجود في البارتي هذه. فو اذا كان ليليمون اللي انت ناوي تصبو هنا مش موجود في البارتي هذه. هذاك علاش قلنا لي فونكسيون اكزيست باش تعطينا لو تيب بوليان. ترو اذا كان لونتي اللي تحب تصبو هنا موجود في البارتي هذه. فو اذا كان لونتي اللي تحب تصبو هنا مش موجود في البارتي هذه. اش معناها في البارتي هذه؟ معناها انت tu vas chercher cet entier là où dans le tableau T. معناها cette fonction elle travaille sur un tableau. هكا ولا باش تخدم على تابلو تي والنومبر دو كاز نتاعو ان. معناها هنا تي هو هالبارتي هذيا والان هما الاربع كازات هذو. bien sûr tu vas chercher un entier x. لخص الفونكسيون اكزيست ستبحث على x اللي هو entier. x هو اللي حطيناه بوان دانتروغاسيون. اسكو موجود في التابلو تي دو تاي ان ولا باش نلوجوا على x. اسكو موجود في التابلو تي دو تاي ان ولا انت ماك ناوي تحط x هنا. هالاكس هذا باش نلوجوا عليه في وسط التابلو تي كي دو تاي 4. التابلو تي كي دو تاي 4 et on va chercher x في وسطه. mais la fonction existe en résumé maintenant. La fonction existe permet de chercher un entier x dans un tableau T de taille n. تعطينا true وقتاش؟ وقت اللي الاكس نلقاوه في البلايصه هذه في لي كاز الاربعه هذو تعطينا فولس اذا ما لقيناش الاكس. نتعداو كيفاه اون شيرش ان اونتي دون ان تابلو. يا سيدي هات نسوبوزيو اللي اكس هو 9. هات نتفقدوا الكاز الاولى اسكو اكس ايغال 9 لا. هات نتعداو للكاز الثانيه اسكو اكس ايغال 9 فعلا اكس ايغال 9.
ما لهو اكتشفنا اللي الاكس موجود في التابلو تي اسكو نكمل مع لي كاز الاخرين ولا سي بون جاريت لا ريبونس هي جاريت اش معناها جاريت هات اللخص اللي كنا نعملوا فيه اش معناها لوج في الكاز الاولى بعد لوج في الكاز الثانيه بعد لوج كيلكو با في كاز اخر اش معناها انت توا تعمل في دي ريبيتيسيون تاع ريشيرش اسكو لي ريبيتيسيون هذوما النومبر نتاعهم تعرفوا انت على لافونس ما نعرفوش خاطر احنا ندقزوا قاعدين وين ما نلقاو الاكس نخرجوا على الواحد ما لقيناش الاكس نكملوا حتى لاخر التابلو on n'est pas obligé de terminer le tableau هكا ولا mais la recherche de x dans t يلزمها une boucle à condition d'arrêt اللي هي la boucle مثلا répétée jusqu'à علاش قلت مثلا على خاطر حتى البوكل طون كو c'est une boucle à condition d'arrêt معناها نجمو زاد نلوجوا على اكس افيك لا بوكل طون كو بيان سور زاد نجمو نقولوا بين ظفرين ثم سوليسيون اخرى افيك لا بوكل بور لكني ماهيش سي با لا ميور سي با لا سوليسيون اديكوات خاطر بور تجبرك انك تمشي من الكاز الاولى للاخرانيه داكور دونك اون فا اسيي دو شيرشي هل اكس هذا في وسط التابلو تي في وسط البارتي هذه من التابلو تي افيك اون بوكل ريبيتي جوسكا بي كيفاه توا التعمير نتاع البوكل ريبيتي جوسكا ان اكزومبل تاع معناها كونفيغوراسيون تاع ريبيتي جوسكا جو في شوازير اي reçoit 0 فماش كاز نمرو صفر باش نلوجو فيها احنا كي نمشيو ليتاب نيميرو 2 باش ندخلو في الريبيتي نطلبو من باسكال انه يقدم لنا في الكونتور اي كان صفر مع واحد قداش 1 صبها في الاي معناها الاي توا ولات ايكال 1 مالا انت هنا توا بالضبط اش باش تقول توا باش تقول اذا كان تي دو اي قد هو الاكس معناها سي تي دو اي est égal x alors quoi alors c'est bon واذا كان x ما هوش ايكال تي دو اي سي با بون كيفاش نعبروا على سي بون سي با بون الثنائيه نتاع اي هو لا هي من خلال التيب بوليان نعملوا فاريابل مثلا اسمها تروف ونصب في وسطها فري سينو نفس الفاريابل تروف هذيك في بلاصه فري باش تاخذ فوق فانسي اش معناها خلينا نلخصوا اي رسوا زيرو يا با كاز نيميرو زيرو في التابلو قدمنا الكونتور اي كي دخلنا في البوكل ريبيتي جوسكا قلنا له اي قدمونا بواحد ولاش الاي قال 1 معناها اني تو في الكاز الاولى نجم نتستي تي دو 1 اكس ولا انا قلنا له اذا تي دو 1 قد هو الاكس تروف رسوا فري سينو راي تروف تاخذ فوق بين انت تي دو 1 اسكيليت ايكال اكس 16 و9 مش قد ماهمش قد مال التيست شنو نصبوا في وسطه فوق وقتاش نخرجوا منها البوكل ريبيتي جوسكا نورمالمون وقت اللي نلقاو الاكس هكا ولا جوسكا تروف ايكال فري وقت اللي تي دو اي ايكال اكس نجمو نكتبو تي دو اي ايكال اكس هذا ايسي مالا وقت اللي تروف تولي ايكال فري نخرج على رويحاتنا كيما هنا تي دو 2 ايكال اكس نخرج على روحك من غير ما تعدل حتى كاز اخرى لو كان جا الاكس ايكال 19 في الكاز الاولى تروف ايكال فولس في الكاز الثانيه تروف ايكال فولس في الكاز الثالثه تروف ايكال فولس في الكاز الرابعه تروف ايكال فولس مالا وقتاش نخرجوا او حتى مره ما لقينا فري نخرج وقت اللي نكملوا الباركور نتاع التابلو اش معناها هنا باش نقولوا او الكونتور اي خلط للان ان شكوني هي النومبر دو كاز اللي قاعدين نلوجوا في وسطها اللي هي 4 يعني هنا وقت اللي الاي تقدم هاوش ناخذوا توا اكزيكيوسيون اي رسوا زيرو اول فالور دو اي في الريبيتي ولات واحد تي دو واحد ايش قد 19 تي دو واحد 16 و 19 ماهمش قد مالا تروف شو وسطها تروف وسطها فوق تخرجك ما تخرجكش اي وصلتش للان ما وصلتش مالا اوتوماتيكمون نرجعوا للريبيتي اي رسوا اي بلس 1 2 تي دو 2 ايش قد الاكس 9 و 19 ماهمش قد مالا وقتها تروف ايكال فوق تخرجك ما تخرجكش اي وصلتش للاربعه ما وصلتش مالا ارجع للريبيتي اي رسوا اي بلس 1 تي دو 3 اللي هي موان 2 ماهيش ايكال 19 ماهيش ايكال دونك تروف ايكال فوق تخرجكش ما تخرجكش اي وصلتش للاربعه ما وصلتش
ارجع ريبيتي اي ريسوا اي بلس 1 4 تي دو 4 ايش قد اكس؟ ايش قد اكس؟ ما لا تروف في وسطها فو تخرجكش ما تخرجكش اي وصلتش للاربعه وي اون ا تيرميني لا ريشيرش في البارتي هذه خلطنا للان ايكال 4 دونك اوتوماتيكمون on doit sortir avec quoi? Avec trouve égale à f. Yani on n'a pas trouvé 19 وسط الطابلو. نرجع نواصلوا. باهي ناخذوا الكاو وين x égale 9. أول فالور دو اي هي صفر. في الريبيتي كي دخلنا في الريبيتيسيون باش نباركوريو التابلو اي رسوا اي بلس 1 معناها يعني هنا تو في الكاز الاولى تي دو 1 هيش قد الاكس 16 و9 ماهمش قد ما لا تروف في وسطها فوق تخرجناش اي ما وصلتش للاربعه اللي هي الان نتاعنا دونك اوتوماتيكمون نرجعو ريبيتي اي رسوا اي بلس 1 2 ركزوا مليح تو يعني في الكاز نمرو 2 تي دو 2 هيش قد اكس وي 9 و9 ما لا تروفش تاخذ فري جوسكا تروف ايكال فري اخرج مباشرة باش خرجنا بالاي ايكال 2 بالتروف ايكال فري لقينا الاكس في الكاز نمرو 2 ما لا وقت اللي تخرج من ريبيتي شكون الفاريابل لازمك تتفقد النتيجة نتاعها تخوازيامون شكون الفاريابل هي لا فاريابل تروف اذا تروف ايكال فري معناها رانا لقيناه واذا تروف لقيناه فوق راهو ليليمون ما لقيناش دونك انتهت الفونكسيون نورمالمون بويسك قاعدين نتحسوا على الفالور فينال اللي هي لا فالور دو تروف. شنو هي اخر ايتاب في اي فونكسيون قبل ما نكتبوا الفان نتاعها؟ فان اكزيست. N'oubliez pas les avant de sortir d'une fonction يلزمك اسم الفونكسيون نصبوا فيه النتيجة اللي هي لا فاريابل تروف. ما لا سيدي هنا نعملوا ريكابيتولاسيون على الفونكسيون اكزيست. عملنا فونكسيون اسمها اكزيست تلوج على اكس في وسط تابلو تي دو تاي ان. كان لقات الاكس في التابلو تي دو تاي ان تعطيك فري. اذا ما لقاتش الاكس في التابلو تي دو تاي ان تعطيك فو. استعملنا بوكل ريبيتي جوسكا الواحد على خاطر كي تبدا تلوج على حاجه في وسط تابلو دوب ما تلقاها تقص. اش معناها تقص؟ معناها كي تبدا تتنقل من كاز لكاز وانت تلوج على حاجه دوب ما تلقاها اخرج معناها سيت اون كونديسيون داري يا نستعمل ريبيتي جوسكا يا نستعمل طونكو. اخترنا اليوم باش نستعملوا اون سوليسيون افيك ريبيتي جوسكا. جينا قبل الريبيتي جوسكا وعملنا الانيسياليزاسيون نتاع الكونتور اي حطيناه في الزيرو بيان سور ما ثماش كاز نمرو صفر احنا باش نتيستيوها باش نشوفوها فيها الاكس ولا. دونك لازمك كي تدخل الريبيتي تقول له انكريمونتي لي الكونتور اون فا انكريمونتي لو كونتور نتاعنا اي ونمشيو للكاز نمرو واحد. كيف مشينا للكاز نمرو واحد تفقدنا اسكو تي دو اي ايكال اكس. يا سيدي قلنا له اذا كان تي دو اي ايكال اكس راهي تروف فري سينون راهي تروف حط لي في وسطها فوق وما تخرج كان كي تلقى تروف ايكال فري او بيان كي تخلط اخر تابلو واحده من هذا باش تخرجني مش الزوز مع بعض واحده منهم باش تخرجني خاطر عندك او اذا نلقاو هذه صحه اوتوماتيكمون ماش نغزروا لهذه داكور. باهي وقت اللي اكس موجود مثلا هنا باش خرجنا بتروف ايكال فري خاطر تي دو 2 قد اكس. لو كان جاي في بلاصه الاكس 19 هنا ما ثماش 19 وهنا ما ثماش 19 وهنا ما ثماش 19 وهنا ما ثماش 19 معناها فولس مرجوني خرجنا وقت اللي اي وصلت للان لاخر كاز. وقت اللي الاي وصلت للان في اخر كاز اوتوماتيكمون خرجنا على الواحد. باهي كيف تخرج بيان سور يلزمك هاك الفاريابل تروف اللي فيها فري ولا فو صبها في وسط اسم الفونكسيون باش من بعد كي نعيطوا للفونكسيون هذه اوتوماتيكمون تعطينا النتيجه اللي هي فري والا تعطينا فو. فوالا توا باش نمشيو نواصلوا في الرومبليساج نتاع التابلو نتاعنا. حضرنا الفونكسيون اكزيست. الفونكسيون اكزيست هذه نتعرفوا بها على ليليمون هذايا اللي ناويين نحطوه في الكاز الخامسه اسكو موجود في الاربع كازات ديجا رومبلي ولا لا. كانوا موجود ما نصبوش. اذا كانوا مش موجود هنا صب. مثلا لو كان جيت اني في الكاز نمرو 5 باش نصب 9 ما نجمش. علاش؟ خاطر الفونكسيون اكزيست هذه باش تعطيني ترو 9 موجوده خاطر ديجا دونك ما نجمش نحط 9 هنا
واذا كان لي مثلا باش نحط 20 في الكاز الخامسه باش نحط 20 دونك اوتوماتيكمون نجم على خاطر لا فالور 20 ماهيش موجوده من 1 ل 4. باهي هيك نتعداو توا للبروسيدور رومبليغ. باش نكتبوا البروسيدور رومبليغ في البارتي هذه. Algorithme de la procédure remplir, étape 0 def proc le pros qui me tape remplir شكون البارامتر نتاعها كالعاده انت باش تعبي تابلو ملف var t de pointa رد بالك تنسى الفار خاطر كي تنساه ما يتعبى لك شيء في وسط التابلو. ان اونتي مش تعبي تابلو تي كي دو تاي ان بلاش فار خاطر ديجا موجوده من البروسيدور الفالور موجوده من البروسيدور سيزي. هاي سي بيان. توا تخيل روحك باش تعبي التابلو هذا بار دي زيليمون ديستان. سي تو افي نورمال لازمك تبدا بالكاز الاولى هكا ولا الكاز الاولى ما باش تحط في وسط انتي. بعد باش تمشي للكاز الثانيه تقول له يلزم الثانيه تكون مش موجوده في اللي وراها. معناها هنا نلقاو رواحنا اوبليجي انه الكاز الاولى نعبيوها وحدها. يلزم الكاز الاولانيه تتعبى هي الاولى، هي الانيسياليزاسيون تاعنا. الكاز الاولانيه ماهيش تتحط في البوكل فور، يلزمها تتحط وحدها. دونك بالنسبه لنا احنا هنا نتفقدوا الساعه ان اونتي ما قال لا بوزيتيف لا نيجاتيف لا حتى شيء ما فماش ريبيتي جوسكا. دونك هنا باش نقولوا écrire t de 1 égale هذا ميساج lire في l'étape numéro 2 t de 1. معناها بالاكريغ والليغ هذوما دخلنا une valeur de t de 1. maintenant باش نمشيو l'étape numéro 3 ونقولوا pour i de la case numéro 2 à n faire. تو انت كي مشيت للكاز الثانيه هذه هي الكاز الثانيه نتاعنا باش تعبي حكايه هنا يلزمك اللي باش تعبيه هنا يكون مش موجود في البارتي اللي تالي هكا ولا. معناها ثم كونديسيون على الكاز نيميرو 2 انت باش تصب حكايه هنا لازم تكون مش موجوده لتالي هكا ولا. دونك كيف باش نقولوا اش معناها عندي كونديسيون على ليليمون اللي باش نعبيه هنا لازمني نقول ريبيتي خاطر ثم كونديسيون على الكاز نمرو 2 باش تعبي الكاز نمرو 2 دونك اوتوماتيكمون لازمك تعمل كونديسيون عليها. ريبيتي نعملوا لها الاكريغ والليغ نتاعها. كالعاده تي كروشي فيرغول اي كروشي ايغال ليغ تي دو اي جوسكا كوا تو كيفاه نقول اللي التي دو اي هذه ما هيش موجوده لتالي. سوبوزون يا سيدي باش نسهلوا الامور هذه كاز نمرو 3 هنا عندك 15 وهنا عندك 19 وانت في الكاز نمرو 4 تحط سب فالور. كيفاش نقول له راهو تي دو 4 هذه مش موجوده لتالي؟ ماهوش نعيطوا للفونكسيون اكزيست جوسكا اف ان اكزيست. هي الفونكسيون اكزيست خاطش عندها بارامتر مش 3 اللي هما التابلو والنومبر دو كاز واللونتي اللي تلوج عليه. اللونتي اللي تلوج عليه مش تي دو اي انت قاعد تصب في تي دو اي. معناها هنا اخر بارامتر باش يكون تي دو اي. فين التابلو باش تلوج عليه؟ باش تلوج عليه في التابلو تي. والنومبر دو كاز نتاع تي اذا اني في الكاز نمرو 2 معناها باش نلوج اذا اني في الكاز نمرو 2 معناها باش نلوج اسكو في الكاز الاولى قاعد يتعاود هذا ولا. اذا اني في الكاز نمرو اي ايجال 4 معناها يلزمني نلوج في الثلاثه كازات اللي وراه هل ليليمون هذا معاود ولا مش معاود هكا ولا. دونك لا فونكسيون اكزيست باش تخدم على ان تابلو تي دو تاي اي موان 1. خلينا نفهموا هذه اي موان 1 عليه. باش نكتبها افيك اون اوتر كولور.
supposons que i est égal à 4 كيما عندنا احنا هنا في l'exemple. انت في الاي égal à 4 ماك عملت لير تي دو 4 يعني دخلت فالور باش تدخل فالور في الكاز الرابع. قلت له لا وجه على تي دو 4 يا سيدي سوبوزون تي دو 4 نتاعي اللي نحب نصبه هنا هو 15. سوبوزون اني نحب نحط 15 في الكاز هذه. يلزم ال 15 نتاعي اللي هو تي دو 4 ما هوش موجود من الان ل 3. اش معناها؟ معناها on va chercher T de 4 في التابلو تي كي دو تاي 3. خاطرك انت كي تبدا تلوج على حاجه في الكاز نمرو 4 يلزمها من الكاز 1 ل 3 مش موجوده. دونك اني باش نقول له cherchez moi T de 4 dans quelle partie de T في التابلو تي اللي لحد الان عبينا فيه 3 كاس. يعني تي إلي دو تاي 3 بالنسبة لنا احنا. يمشي باسكال يهز لي بارامتر نتاعو معناها التابلو تي إلي دو تاي 3 مادام تحط اي موان زا وانت تعبي في تي دو 4. باهي هالفونكسيون اكزيست هذيا شو يلزمها تعطيك؟ اسكو يلزمها تعطيك ترو ولا تعطيك فولس؟ كان عطاتنا هات نشوفوا مع الكانس تعطينا الفونكسيون. معناها هنا كي نقول له تي دو 4 تي 3 تي دو 4 تي 3. علاش قلت 3؟ خاطر وقت اللي اي ايكال 4 مو هذه تي دو 4 باش نلوجوا عليها في التابلو تي دو تاي 3. اسكو تي دو 4 اللي هي 15 راني ناوي نحط 15 في الكاز هذه اسكو لا فونكسيون اكزيست تعطيك ترو ولا تعطيك فولس؟ تعطيك ترو. مالا ممنوع عليك تصبها الكاز في الكاز الرابع. معناها اني الفونكسيون اكزيست هذه اش يلزمها تعطيني باش نجم نقبل لونتي؟ يلزمها تعطيني فو. يلزمها تعطيني فو ما هوش موجود. يلزم ليليمون تي دو اي ما هوش موجود في التي. اذا كان تي دو اي ما هوش موجود في التي مثلا تي دو اي هو 20 اسكو كي نعيطوا للفونكسيون اكزيست نقولوا لها شوف لنا 20 في التابلو تي دو تاي 3 تعطينا فو ولا تعطينا فري؟ تعطينا فو بطبيعه الحال خاطر 20 مش موجوده هنا. ما صب ال 20 على روحك. دونك بالنسبه لنا احنا on peut remplir le 20 على خاطر elle n'existe pas dans les 3 cases qui précèdent la valeur 20. ما لهنا لا فونكسيون اكزيست مادام تي دو اي نتاعنا اللي نحبوا نصبوه عطاتنا فو نجموا نعبيوه في وسط التابلو. هات نطبقوا توا اللي موجود قدامنا على l'exercice 4 fin remplir. باهي هاي سي دير باش نطبقوا توا كل الالغوريثم كامل نتاع écrire t de 1 égale lire t de 1 صبينا فالور في الكاز الاولاني. اول فالور دو اي هي 2. écrire t de 2 égale lire t de 2 معناها على الاكران باش يخرج لك. كانت نعاودوا كل شيء من جديد ها ونصوروا اكران جمله. هذا الاكران تاعنا. اول حاجه عملناها خرج لي ميساج اللي هو تي دو 1 ايكال ليغ تي دو 1 حطيت 16 ضربت اونتري 16 تصبت في الكاز الاولانيه. نتعدى ليتاب نيميرو 3 اول فالور دو اي هي 2. ريبيتي اكرير تي كروشي فاصل اي فاصل كروشي ايكال مش خرج لي تي دو 2 ايكال خاطر الاي ايكال 2. لير تي دو 2 يا سيدي اني توا في تي دو 2 باش نحط 19. اسكو تي دو 2 اللي هي 19 اسكو اكزيست في التابلو تي دو تاي 1؟ اسكو 19 موجوده في الكاز الاولى؟ معناها ما هيش موجوده يعني ايكال فوق. باسكال اوتوماتيكمون يصب لك 19 في الكاز الثاني سون بروبليم. بعد نرجعوا للبول اي ما باش تولي 3 وباش يقول لك تي دو 3 ايكال تي دو 3 ايكال لير تي دو 3 مثلا باش نقول له 20. اسكو تي دو 3 موجوده في التابلو تي دو تاي 2؟ اسكو تي دو 3 موجوده في البارتي هذه؟ ماهيش موجوده. مالا اوتوماتيكمون باسكال يقبل التي دو 3 اللي هي 20 ويصبها في الكاز الثالثه. هات نرجعوا للبول اي ايكال 4 تبعوا مليح هنا. وقت اللي اي ايكال 4 ماهوش نعملوا تي دو 4 ايكال ليغ تي دو 4
مثلا باش نحط 16 في التي دو 4 نحب نحط 16 باهي. هنا كي تحط 16 اسكو 16 موجودة في التابلو تي دو تاي 3 معناها اي موان 1 انت في التي دو 4 اي ايكال 4 اي موان 1 تعطيك 3 اسكو تي دو 4 موجودة في التابلو تي دو تاي 3 وي موجودة معناها الفونكسيون اكزيست تعطيك فو ولا تعطيك فري؟ تعطيك فري ما لا ما نجمش نصبو خاطر ما عطاتنيش فو عطاتني فري اوتوماتيكمون باسكال ما يقبلهاش ويرجعك للريبيتي جوسكا ويقول لك مرة أخرى تي دو 4 ريغال. تبع لي حوزنا اسكو الفونكسيون اسكو 16 موجودة في التابلو تي دو تاي 3 فعلا موجودة ما لا اوتوماتيكمون باسكال مش باش يقبلها 16 ويرجعك او نيفو دو لا بوكل ريبيتي جوسكا. كي ترجع في الريبيتي جوسكا باش يقول لك تي دو 4 ريغال لير تي دو 4 يعاودها لك ما يسيبكش من تي دو 4 الا ما تعطيه فالور كي نيكزيست با ديجا في التابلو. اك الوقت هذاك مثلا تي دو 4 نقول له 21 كي تلوج عليها في الثلاثه كازات اللي وراها 21 ما تي دو 4 كي نلوجوا عليها في التي دو تاي 3 نلقاو ان لا فونكسيون اكزيست تعطي فو ما مادام عطاتني فو ال 21 تتصب في الكاز نمرو 4 واحنا ماشي هكا قاعدين نعبيو في التابلو تاع دي زونتي ديستان. ما تنساوش التابلو دو ديكلاراسيون دي زوبجي لوكو هذه تابلو دو ديكلاراسيون دي زوبجي لوكو نتاعها شكون؟ قداش عندنا من اوبجي؟ alors شكون هنا لي زوبجي؟ عندنا لا فاريابل تروف اللي هي التيب نتاعها بولين والغول نتاعها tester l'existence de x dans T واستعملنا الكونتور اي اللي هو انتي بولير. فوالا دونك هذه هي الاكتيفيتي اللي فيها عبينا تابلو تي بار ان انتي ديستان. دونك باش توصل تعبي un entier distinct, une procédure saisie pour elle, une fonction qui teste l'existence d'un entier x dans un tableau t de taille n. كان الفونكسيون عطات فري معناها l'entier x موجود في التابلو، كان الفونكسيون عطات فو يعني l'entier x مش موجود في التابلو. جينا لهنا في البروسيدور رومبلير تكنيكمون بارلون وقت اللي تجي تعبي دي زونتي ديستان يلزمك تعبي الكاز الاولى وحدها باش تولي ريفيرونس باش كي تمشي في البوكل بور تبدا من الكاز الثانيه يلزمك تقول له راهو الكاز الثانيه ماهيش موجوده في الكاز الاولى. بعد كي تمشي الكاز الثالثه لا هي موجوده في الكاز الاولى ولا هي موجوده في الثانيه. كي تمشي الكاز الرابعه لا هي موجوده في الكاز الاولى لا الثانيه لا الثالثه. grâce à qui? grâce à la fonction existe. كان الفونكسيون existe عطاتك فو معناها الاليمون مش موجود في البارتي اللي وراه نصبوه في الكاز هذيك واذا كانوا موجود ما يقبلوش باسكال ويرجعك في وسط البوك ريبيتي ويقول لك اعطيني فالور جديده. فوالا دونك هذه هي لاكتيفيتي نتاع رومبليساج نتاع تابلو بار دي زونتيي ديستان. نتقابلوا ان شاء الله في لاكتيفيتي اللي بعدها.